الشاربي هو سلالة كلاب حراسة نشأت في جنوب الصين من زمن بعيد، وبتعتبر من سلالات الكلاب القاعدية، بمعنى إنها كلاب قديمة جدا وتم تهجينها مع أنواع تانية عشان تحسن السلالة أو تنتج أنواع جديدة. والشاربي من عهد الأسرات الصينية الحاكمة القديمة اللي كانت بتحكم في فترة ما قبل التاريخ. الشاربي فيه منه خطين دم، هما الشاربي القديم وده مش بيخرج بره الصين إلا لو كان تهريب، والكلب ده التجاعيد فيه خفيفة جدا وتكاد تكون منعدمة في بعض الأفراد من خط الدم ده، وبيسموه فم العظام. والكلب فيه بيكون بوزه طويل نسبيا ومستطيل الشكل وقوي ومفيهوش تجاعيد. وفي خط الدم التاني اللي منتشر في أمريكا وأوروبا والعالم، واللي معروف حاليا عند الناس اللي تعرف سلالة الشاربي، وده تم فيه تهجين كلب الشاربي القديم مع البولدوج، وأحيانا مع البول تيرير، وأحيانا تانية مع سلالة كلاب البج، فنتج عنه كلاب بتندرج تحت تصنيف الشاربي، ولكن بتختلف في الارتفاع وشكل التجاعيد وكميتها وكتلة جسم الكلب نفسه، لكن الشكل العام بيكون قريب من بعضه، لأن زي ما قلنا إن سلالة الشاربي أصلا سلالة أصيلة أو قاعدية أو قديمة، فبالتالي جيناتها قوية، وبيسموا خط الدم ده بفم اللحم. والكلب فيه بيكون بوزه قصير واخد شكل المربع، ومناخير الكلب بتكون منفوخة ودائرية الشكل وبارزة. وطبعا اللي عمل التهجينات دي هم الصينيين، وباعوها للمشترين اللي عايزين يربوا سلالة الشاربي على مستوى العالم. وطبعا بقى فيه كذا تهجين مع كذا سلالة عشان يرضوا أذواق المشترين باختلاف المناطق الجغرافية بتاعتهم. ولما التهجينات الجديدة دي وصلت أمريكا وأوروبا، الناس هناك شغلت دماغها أكتر وهجنوها مع سلالات تانية، فأنتجوا ما يسمى بالمينياتشر شاربي. سلالة الشاربي من ضمن سلالات الكلاب اللي دخلت موسوعة جينيس للأرقام القياسية سنة 1978 باعتبارها أندر سلالة كلاب في العالم، لأن اللي كان موجود منها في الوقت ده هو 60 كلب بس على مستوى العالم. ولكن الأعداد دي زادت حاليا لما زاد مجهود المهتمين بتربية سلالة الشاربي والحفاظ عليها من الانقراض. كلب الشاربي كلب أقل من المتوسط في الحجم، فالذكر في السلالة دي بيوصل ارتفاعه ل 51 سنتي ووزنه بيوصل ل 29 كيلو جرام، والنتاية بيوصل ارتفاعها ل 44 سنتي ووزنها بيوصل ل 20 كيلو جرام. الشاربي شكله مميز جدا، فالوش هتلاقيه مجعد وفيه استطالة، والعيون غامقة وعميقة جوه تنايات جلد الوش، والبوز قوي ومنفوخ، والقورة عريضة ومسطحة وواسعة، والودان صغيرة جدا ومثلثة الشكل وبتكون نايمة على قورة الكلب، وجمجمة الكلب بشكل عام بتكون أكبر نسبيا من كتلة جسمه، والرقبة قوية وعضلية، وقد يكون في تنايات جلدية في منطقة كتف الكلب وقد لا يكون، والظهر بيكون مستقيم، والرجول بتكون قوية، والرجلين اللي ورا مش بيكون فيهم عراقيب، والديل بيكون لافف فوق ظهر الكلب أو نايم على ظهر الكلب. الشاربي فروه قصير وخشن، وفيه منه معظم الألوان تقريبا ما عدا الأبيض، مع إنك ممكن تلاقي منه الكريمي أو السكري، ومش بيحتاج مجهود للعناية بفروه. ولكن خد بالك إن الشاربي بيتأثر بالحرارة وبالبرودة، وطبعا لازم تحافظ على تنايات الجلد اللي في وشه ورقبته وظهره جافة ونضيفة عشان الكلب ما يتصابش بالالتهابات الفطرية والتقرحات زي ما وضحنا قبل كده في السلالات اللي عندها تنايات جلدية في جسمها. الشاربي لون لسانه بيكون أزرق أو بنفسجي أو أزرق غامق زي لسان سلالة التشاو تشاو. الشاربي ممكن يتصاب بأمراض كتيرة زي الجلوكوما والزهم وتقيح الجلد والحساسية والتواء المعدة وتشوه مفصل الكوع والفخذ اللي اتكلمنا عنهم قبل كده، وضعف النظر وقصور الغدة الدرقية، وغيرهم من الأمراض اللي ممكن تتجنبها لو اشتريت كلب من مكان موثوق فيه وعرفت التاريخ الصحي للأهالي وشفتهم على الطبيعة. وعموما فالمعلومة دي في كل الكلاب مش في الشاربي بس، ولكن بحب أذكرها دايما مع سلالات الكلاب اللي بتكون عندها قابلية للأمراض أكتر من السلالات التانية. الشاربي كلب قوي وشجاع ومتيقظ، وبيحب صاحبه وعيلته جدا وبيدافع عنهم بشراسة، والكلب ده عنيد إلى درجة كبيرة، فبالتالي محتاج إنه يتمرن طاعة من وهو صغير كتير، وتلتزم معاه بالتدريبات اليومية للطاعة عشان ما تقابلش منه مشاكل كتيرة لما بيكبر. لأن سلالة الشاربي زي ما قلنا هي سلالة كلاب حراسة، وكمان استخدموها في مصارعات الكلاب، فبالتالي الشاربي أصلا شرس وعنيد، وعشان كده لازم تدربه طاعة كويس جدا.
وفي الغالب هو كويس مع صاحبه وكويس مع الأطفال اللي متربي معاهم من وهو صغير، لكن مش كويس إطلاقا مع الأغراب ومع الحيوانات بشكل عام، إلا لو اهتميت بتنشئته اجتماعيا كويس جدا من وهو صغير. الشاربي قوة العض عنده بتوصل ل 21 كيلو جرام على السنتيمتر المربع، وبيعيش من 10 ل 12 سنة، والنتاية بتشيل من 6 ل 9 جراوي في البطن الواحدة. أشوفكم على خير في الفيديو اللي جاي.